السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه ديالنا عالم الكل وورد اوف ال. اليوم جيتكم بوصفه جديده نصوبها انا وياكم. غنصوب انا وياكم كيك بثلاثه ديال الطبقات، وهنايا كاب كيك كيجيو رائعين وزوينين بزاف. نتمنى انكم تجربوهم وبقاو معنا باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. بالنسبه للمكونات ديال الكيك اللي كتكون ثلاثه طبقات، في الطبقه الاولى غادي نديرو كيك. المقادير ديالها كالتالي: عندي هنايا 5 المعالق ديال الفورس، 5 المعالق ديال السنيده، 5 المعالق ديال الزيت، 2 بيضات، 2 خمارات حمر، وحده فانيلا. وغادي نحتاج تقريبا 250 مليلتر ديال عصير البرتقال مع 2 ديال الفلون. انا ناخذ ميفاني، لا بغيتو تاخذوا شي نكهه على حسب الذوق. وعندي هنايا الكريم باتيسري، وغادي نحتاج نص لتر ديال الحليب. وبقاو معنا في التتمه باش تشوفوا طريقه التحضير. بعد ما خلطنا جميع المكونات ديال الكيك كيف ما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل. دابا غادي نصبها في المول اللي ديجا درت من تحت منه ورقه الزبده ودهنته بالزيت. المول انا اللي اختاريت دائري وخاصو يكون كيتحل من الجناب. الا كان عندكم مربع ولا مستطيل يمكن لكم تستخدموه، ولكن يكون كيتحل. ودابا غادي نديرها في الفران على درجه حراره 150 لمده نص ساعه. وبقاو معنا في التتمه. دابا بعد ما خلينا الكيك غطيب غادي ندوز نصوب انا وياكم واحد البانكيك ساهل. المكونات ديالو كالتالي: عندي كاس وجوج كيسان ديال الحليب، والكاس الثاني يكون مع مرشي بشويه. عندي خماره حمراء، خماره بيضاء، خديت 3 المعالق ديال الزبده وذوبتهم. عندي بيضه، عندي نص كاس ديال الكاكاو، وربع كاس ديال سكر سنيده، عندي كاس ونص ديال الفورس. وبقاو معنا في التتمه باش تشوفوا طريقه التحضير. دابا خديت اناء درت فيه بيضه تكون بحراره المطبخ، غادي نضيف عليه 4 كاس ديال السنيده وفانيلا، وغنخلط كلشي تيولي اللون ديال الخليط ابيض. دابا من بعد ما ندمج لينا السكر والبيض غادي نضيف عليه 3 المعالق ديال الزبده اللي ديجا ذوبتهم مع التحريك. غادي نضيف عليهم 2 كيسان ديال الحليب يكونوا بحراره المطبخ، ولا كان بارد دفيوه شويه. وبالنسبه كيف ما قلت لكم في الاول، خاص الكاس الاول يكون مملوء والكاس الثاني ما يكونش عامر هي شويه. من بعد ما خلطت كل شيء غنضيف كاس ونص ديال الفورس، غنغربلو. غادي نضيف نص كاس ديال الكاكاو. الا ما بغيتوش يجي اللون ديالو اسود يمكن لكم تستغناو عليه، انا فضلت نستعملو. ضفت عليه خماره
حمراء. هنغربل كل شيء مع بعض عاد نخلط الخليط. من بعد ما خلطت الخليط كيف ما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل، ما يكون عاقد شويه بحال مسكوته، ما يكونش جاري بحال لي كريب ولا البغرير. دابا غادي نضيف عليه واحد حبيبات الشوكولا متوفرين عندي، اللي ما متوفرش عنده نكلو ما يديرهمش، اختياريين. ودابا غنخلط كل شيء، من بعد غادي ندوز باش نبدا نطيب فيه. خديت المقلاة اللي هنطيب فيها البانكيك، درتها على البوطه على نار مهيله. دابا غادي نبدا ندير بانكيك ديالي فوق منها باش يطيب، وخاص حتى طيب الفوق ويولي ناشف. عاد غادي نقلبها، حيت لا قلبتوها والفوق باقي ما نشفش غيبقى الوسط يخضر. دابا من بعد ما نشف الفوق كيف ما كتشوفوا، دابا عاد نقلبها على الجهه الاخرى كيف ما كتشوفوا. كتجي على هذا الشكل، كتجي رائعه وزوينه بزاف. نتمنى انكم تجربوها. ودابا غادي نطيب الباقيه ديال البانكيك، ومنين نطيبهم كاملين نوريكم النتيجه ديالهم. بعد ما طابوا الكاب كيك كيف ما كتلاحظوا كيجيو على هذا الشكل هشاشين وخفافين. ونقول لكم منين تكونوا كطيبوا الكاب كيك، منين تخليو الاخرين خصكم تغطيوهم باش ما يتشقفوش لكم، وبقاو معنا باش تشوفوا النتيجه النهائيه ديال الكيك والكاب كيك. دابا من بعد ما طابت الكيك كيف ما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل، اللون ديالها برتقالي خصو يكون. دابا غادي ندوزو نبداو نصوبو في الطبقه الثانيه. المكونات اللي غنحتاجو: نص طرد الحليب، 3 المعالق ديال الكريم باتيسري، 3 المعالق ديال السنيده. الكريم باتيسري كيف ما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل. دابا غادي نصبها فوق الكيك وغادي نخليها تبرد، وغادي ندوز نوجد انا وياكم الطبقه الثالثه والاخيره. دابا من بعد ما خليت الطبقه الثانيه تبرد ديال الكيك غادي ندوزو نوجدوا الطبقه الثالثه. المكونات اللي غنحتاجو فيها كالتالي: هنايا خديت 2 فلون فاني، اللي بغى يدير شي نكهه اختياريه اختاري. خديت كاس كبير ديال عصير البرتقال. غادي نحتاج 2 معالق ديال السنيده. ودابا ندوزو نصاوبو في الفرن.
بعد ما وجد الفلون كيف ما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل، وبردات لينا الكيك كيف ما كتشوفوا. الكريم باتيسري كيولي ثابت. دابا غادي نبدا نكب عليه الفلون ونديرو يبرد، من بعد نوريكم النتيجه النهائيه من بعد ما نزينه. ديال النتيجه النهائيه من بعد ما زينا الكيك ديالنا اللي مشكل من 3 طبقات. كيف ما كتشوفوا كيبانوا طبقات الكيك ديال الكريم باتيسري والفلون. انا زينته بالشكلاط واللوز ايفيلي، وتزيين اختياري اللي متوفر عندكم يمكن لكم تزينوا به. وهنايا كيف ما كتلاحظوا الكامب كيك منين حطيت وحده فوق وحده، وزوقتها شويه ديال اللوز محكوك وشويه ديال الشكلاط وشويه ديال الحبيبات الشكلاط. وهنايا عرفقهم مع عصير ديال الفراوله. واللي بغيتو اختياري تزيين كيف ما قلت لكم من قبل. ولا كنتو جداد في القناه ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتدعمونا بلايكاتكم. نستمروا في نشر المزيد ان شاء الله، والى فيديو لاحق. Bum, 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 bum.